السلام عليكم ومرحبا بكم في مطبخ ام يوسف. ان شاء الله يلقاكم الفيديو هذا في احسن الاحوال نتوما وليداتكم. جبت لكم اليوم اسهل واسرع واخف موسكوتشو ممكن تحضريه غير في وقفه وببيضه واحدة، والقيس غير بالمغرف، تخلطي غير بال fouet بلا تعب، ويجيك خفيف ريشه ما يتفتتش، وتقدري تعتمديه كمشروع ولا قهوة العشية. تابع معي الاخير، راح نعطيكم كامل اسرار نجاح هذا المسكوتشو، وكذلك سعر البيع وكيفاش يجيك بهذا اللون الرائع. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد، وما تنسايش لايك واشتراك في قناتي اذا كنت اول مرة تزوري قناتي. في récipient نجيب بيضة بحجم كبير، اذا كان البيض تاعك بحجم صغير ديري زوج بيضات، من الاحسن يكونوا درجه حرارة الغرفة. ونضيف عليه 7 ملاعق سكر عادي، 1 2 3 4 5 6 والاخيرة 7. ونضيف هنا كذلك 7 ملاعق تاع الزيت، 1 2 3 4 5 والسادسة والأخيرة 7. ونضيف هنايا كذلك ملعقة تكون مملوءة la vanille، وضفت هنا رشة تاع ملح اللي تكون ضرورية. ونجيب fouet ونخلط غير شوية، ما نخلطش بزاف لأنه المكون اللي راح نضيفه راح يذوب السكر، وكذلك راح يخليها لنا خفيفة وهشيشة تجيكم éponge اللي هو الحليب، ولازم يكون دافي. الملعقة الأولى، الثانية، الثالثة والرابعة والخامسة والسادسة والسابعة والأخيرة، لازم يكون دافي اللي هو راح يذوب لك السكر، وكذلك راح يخليها خفيفة ريشة. ونضيف هنايا مبشور البرتقال ولا الليمون اللي عندك، ولا ديري l'arôme تاع البرتقال، ونخلط كلش في بعض حتى نتحصلوا على سائل. يعني كي نخلطو هكا السكر راح يذوب كامل. وهنا ضفت 7 ملاعق تاع فرينه، انا حطيتهم ونقيستهم باش نقيس هنا نسيت، وضفت عليهم كيس تاع خميره كيميائية اللي وزنه 10 غرامات، ونخلطو مليح حتى تختفي كامل الفارينه. تبعوا هذه الخطوات البنات، صدقوني راح تنجحوا فيها من اول تجربه، وراح تعتمدوها كمشروع يعني مربح جدا. بما انه يعني الصيف على الابواب، راح تكون اعراس، تكون حفلات النجاح، وكذلك الضياف الغفلة. نخلطو مليح حتى تختفي كامل، تختفي تماما الفارينه. نشكلو رقم 8 يتشكل ومن بعد يروح. انا طيبت في هذا ال moule، يعني moule من احسن ما يكون. هكا درت له شوية زيت وغبرته، كما تقدري ديري المارغرين. ونبدا نفرغ في الخليط تاعي في ال moule. والنصيحة المهمة انه لازم تشعلي ال cuisinière تاعك قبل ما تبداي تخلطي كامل في الموسكوتشو تاعك، باش تضمني انه تكون نتيجة هايلة وتحفه وتطلع لك كما يحب الخاطر. واذا حبيتيها تكون طالعه كما شفتي في اول فيديو الصورة، تقدري تضاعفي المقادير ولا تقدري ديري moule اصغر من هذا. ندخلها لل four الطيب ونرجع لكم. هذا الشكل تاعها بعد ما طابلت لي. شوفوا لي ديك التحميره الشابة، نقلبها هنايا قدامكم. شوفوا يعني يجيكم لون موحد، شوفوا هذا هو اللون تاعها. انا راح نزينها تزيين خفيف اللي هو سكر glacé كامل، نحبوا سكر glacé يعني نحبوا تزيين خفيف. اما سعر البيع يكون 35 الى 45 الف حسب التزيين. راح نقسم معكم طرف، شوفوا لي يعني يجيكم خفيفة وتجيكم éponge. على بالي راح تجربيها لقهوه العصر. وما تنساوش تشوفوا الفيديوهات السابقة تاع المسكوتشو والبسبوسه. نلتقي في وصفات اخرى ان شاء الله. سلام.